ما هو شوفوا الحاصل في السودان ده عامل زي جيم اوف ثرونز بالضبط، كميه بتاعت دراما فظيعه. عمك بشا عايز يقعد على عرش الممالك السبعه ويستمتع، وجايب لنا شيوخ السلطان عشان يكربنا باسم الدين، ده كله عشان هو في النهايه يقعد في السلطه. حتى لما عمته دينيريس معانا وانتصرنا في الثوره وجبنا لنا تنين عديل كده عشان نقدر الوايت ووكرز، طوالي بيطلع لنا سربرايز ماذر. فالنظام ده لسه باقي، النظام ده للاسف للناس اللي ما بيفهموا جيم اوف ثرونز. الكيزان ده حاجه كعبه، ما بموتوا سريع زي الصراصير، بيدوسوا بكراعك بيطلع لك بعد شويه حاجه زي كانه ما حصل له اي حاجه. يه يو السلام عليكم ورحمه الله، رجعت لكم ثاني معاذ عثمان داك جرس من داخل القياده. المشكله اللي قاعد تحسي انه ما في تمثيل للناس في الاعلام الرسمي قاعد بيقول انه قاعد بيغطي الثوره، ولكن لغايه تحسي ما في لقاءات قاعد تكون مع الثورجيه اللي قاعدين جوا، مع الناس المعتصمه، مع الناس اللي قاعده جوا الخيم وهم قاعدين من يوم 6/4 معتصمين في القياده العامه. في ناس قاعد ترجع بيوتها، في اسر بقت بكامله قاعد تجي القياده العامه. الناس دي كلهم الى يومنا هذا ما لاقين صوتهم وما لاقين الزول اللي بيوصل الكلام اللي هم مقتنعين به، والحاجات اللي هم دايرين يشوفوها تحصل في البلد شنو. عشان كده احنا جينا القياده العامه، تكلمنا مع حبه من الشباب، شفنا هم عاوزين يصلوا لشنو، عاوزين يشوفوا البلد تكون كيف، والحاصل ذاته جوا القياده العامه شنو. خوب عدي مساس وانا جيت لترهاغه حبوا بتكن داتا عبد الفضيل الماضي والراس يشيلوا الراس يوم الشباب بحب وانا بس ميت حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب، حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب، حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب. ما بديت تمرق المظاهرات، الحاجه ردت فعل امك وابوك كان شنو؟ والله انا اول مره طلعت مظاهرات كان يوم 13/1. كنت ممنوعه تماما اني اطلع مظاهرات ومواقف، انا اصلا ما كان يعني عندي فكره العامه عن هو حيحصل شنو اذا انا طلعتها. قالوا لي ما تطلعي وانا طلعتها لان الموقف كان جنب بيتنا. يعني كانوا في الاول متخوفين حصل شنو انت وتطلعي اول ما بديت احكي لهم الحاصل وانه يعني هم بيعملوا لينا وبيسووا لينا وانتم عارفين تظلموا قرروا شويه هيجتهم كده. عموما هم مع الثوره يعني. طيب راي اهلك حسب الموضوع شنو؟ والله مبسوطين. امي قبل يومين كانت معانا هي واخويا الصغير. اخوك قاعد معك هنا في القاهره؟ ايوه عبد القادر. ايوه. طيب حسي من يوم 6 انت قاعد تجي وتمشي. ايوه. هل انطباعك عن الناس المعتصمين ككل شنو؟ والله اقول لك انه الناس المعتصمه هنا كبدايه او اول ما بدينا الناس دي كلها كانت جايه يعني بنفس الهدف، هدف واحد، قاعدين كلنا هي اعتصامنا عندنا هدف منه نحن المفروض نمشي لو ما حققوا لنا مطالبنا بننتظر. انا بتذكر اول ايام كانوا بيجونا بالليل يفكوا فينا البنبان والرصاص، كان يعني منظر كعب شديد، بنكون قاعدين منتظرين الساعه 2 دي تجي بس كده عشان نمشي ندخل جوا البحريه. فحاليا كده والله يمكن الناس في ناس رضت بانه خلاص البشير سقط، خلاص الحكومه انتهت. في ناس يعني فاهمه انه لسه النظام ده قاعد ممتد، الدوله العميقه زي ما بيقولوا، حاجه يعني لسه قاعده احنا المفروض نتخلص منها كلها. والله النظام ما سقط، نحن نقول في بدايه السقوط، لكن النظام فعليا لسه ما سقط. الناس ديل ما اشتغلوا بس على سياسه، اشتغلوا على تمكين حتى اجتماعي. يعني حتى المفاهيم بتاعت السودانيين ما نفس المفاهيم قبال حكم الكيزان، صح؟ الناس دي شغلت بتدخل في مفاهيمها هي في ادمغه الناس. امبارح في واحد لاقاني يعني زول شاب يعني عجبني جدا جدا، الناس كلها ماشيه بكورك بيقول في كلمه واحده: الكوز مال بشير، الكوز فكر، الكوز مال بشير، الكوز فكر. بس كان بيقول في الكلام ده كله فعلا الكيزان ده الفكر حاجه بقت جوا راس الناس. انت عشان تمرق الحاجه دي محتاج انك تشتغل توعيه جد، يعني محتاج انه احنا نشتغل من الاحياء للمؤسسات، لانه الناس دي كانت برضه متوقله من المؤسسات لحد الاحياء. يعني احنا عشان ما بننتظر الحكومه هي تعمل لنا، احنا برانا المفروض نشتغل. يعني انت تشوف اي حاجه غلط تمشي توعي، وبعدين الحاجات دي سلوكيات شخصيه، حتى الفساد سلوك شخصي، لكن لقى الارضيه المناسبه اللي خلته انه يعمل الحاجه دي. قال لك من امن العقاب سال ادب. فانت الحاجات دي كلها سببها شنو؟ المجتمع اللي هم فككوه وهم اتدخلوا فيه الافكار السلبيه. فعشان كده النظام ما حيسقط بسقوط الحكومه، حتى لو جت حكومه مدنيه. لو ما نحن اشتغلنا على الموضوع ده وابتدينا نشتغل ان احنا برادنا على انه احنا نوعي بعض، نحاول نتحر كل الحاجات السلبيه اللي خلوها الكيزان ما حيسقطوا، حيكونوا موجودين. حتى لو ما بيقوا شخص الكيزان ذاته، حيجيني شعبي كوز، حيجيني شيوعي كوز، حيجيني اي حزب ثاني حيكون شنو؟ كوز بتصرفاته، كوز بتمكينه، كوز باقصائه للاخرين. سنعود بعد قليل. انت ده تفرض رايك وانت قاعد لك تحت خيمه يا وسخ. قوم
قوم شوف شغلك يا اخي، قوم شوف لك شغل، قوم يا شماشي، قوم يا عاطل، قوم يا ملحد يا مرتد، قوم على حالك. مبروك تمرق روحك شفاته سعلي. انتوا صيع يا اخي، انتوا قاعدين بتلعبوا كوتشينه وبتاع. وين الثوره في الموضوع ده؟ أول جيم ينزل فيه. شفتها؟ وين الثوره اللي انتوا بتقولوا فيها؟ أول جيم ينزل فيه. ورقي كويس يا زلمه، ورقي كويس. انا ما اتكلم معك. زعك؟ اول حاجه راي ناس البيت شنو من الموضوع ده؟ في البدايه في المواكب والمظاهرات الاولى كانوا معارضين الحاجه دي عشان القتل، وده طبيعي يعني انه اي ام بتخاف على اولادها وهي كده، لكن عشان كنا بنطلع برضه بس يعني شويه شويه كده عرفتها، بنتسكى وبنتدقى حياه كده. لكن هسي هم ذاتهم قاعدين هسي، ومجاد قاعده معانا كانت، وهسي انا واختي قاعده معاي، ويعني عشان ما الناس يجوا يعلقوا ويقولوا هنا وديل الحريه وبتاع، الحمد لله يعني احنا يعني اسره محافظه يعني الحمد لله، ويعني صابنا يعني ممكن امشي البيت ممكن ما امشي، لو مشيت حجيب غيارات بس. الشباب اللي هنا كلهم ما مقصرين معانا، يعني الناس دي بجد كده متكاتفين، يعني اي حاجه انت محتاجها بتلقاها، اي حاجه والله العظيم. انت في ناس كده حتى انت لو قاعد براك اسمع، انت ما عندك ناس تقعد معاهم، تعال ما اقعد معانا هنا، في اكل في شراب في حاجه زي دي، واي زول ما بيقصر مع الثاني، ما زي برا مثلا واحد برا الناس ما شغاله لبعض، لكن هنا ده بتحس يا دوب ده الشعب السوداني اللي بيتكلموا عنه برا. في ناس اصلا دي شغلتهم حاليا انه يقوموا ينقضوا في الثوره، ينقضوا في الشباب اللي قاعدين هنا، ينقضوا ذاته في النيه وفي الاسباب اللي مخليهم يقعدوا لغايه حسي، يجوا يقول لك انه الناس دي ما قاعدين عشان الثوره، ما قاعدين عشان مصلحه البلد، الناس دي اغلبهم بس دارين يشوفوا حريتهم ودارين يتصايعوا ودارين يلقوا لهم حته بس تاويه على الحكايه دي. والله هو لو زول يعني قاعد معانا كان في المواكب الاولى من 2013 او 19 هنا ديسمبر، وشاف البومبان والضرب والناس دي بتطلع كيف وهايجه، ليه حق يقعدوا هنا ده لحد المطالب دي كلها تتحقق؟ ما ممكن انا ضربت ضرب زي ده، الناس دي كلها ماتت وانا ما شايف حاجه قدامي وارجع، فاللي بيتكلم كلام زي ده اصلا ما نحن بقينا ما شغالين به، وهو يا اما تقعد معاه توعيه، وفي واحد هنا راكبين راس ديل ما بتقدر تتكلم معاه كده تخليه، وغير شغل الجدال الالكتروني طبعا المالي السوشيال ميديا دي بطريقه كده غريبه، لكن كويس انه في ناس كده واعيه، في ناس كثيره واعيه بتتكلم. انت ما ممكن قاعد برا وتشكك لي، تعال بيت هنا يوم يومين شوف الحاصل شنو، هتسمع باذانك من الناس. هاي زي مثلا معلش لكن اعمامك الكبار ديل يكون في واحد فيهم ما جه هنا، لكن بقول لك لا انتوا صعاليق نوديكم هناك شنو، تبيتوا ما تبيتوا، تقعدوا ما تقعدوا. برضه الموضوع بتاع انه البنات يبيتوا، هم ما شايفين البنات ديل هنا بايتين كيف، والبنات ديل برضه زينا كانوا تعبانين وجارين، وشفت البيت اللي كان بترجع في البومبان ديك والطالعين معانا المواكب ويترسوا معانا واي حاجه، هنا واقفين ثوره وراكدين يعني زي اخواتنا، هذيك الخيمه بتاعت البنات ودي الخيمه بتاعت الاولاد، الناس منظمه، لكن هو كان قاعد برا بس سمع انه في بنات هنا بايتين، لا معناه الموضوع ده كعب. تعال انت شوف. انت ابوي حسي جيت القياده دي شفت الحاصل فيها شنو؟ والله يا زول جيت انا لي ظروف مرضيه ماشي بكده واحد يشوف الخدمه ما الله يكون في عونك ان شاء الله. وجيت هنا ما شاء الله يعني جد الموقف حاجه عظيمه خلاص والله ما شاء الله، لكم ربنا التوفيق ان شاء الله. على عين احدى الفجر تفرق فوق دائما الناس بتخلط بين حاجتين، انه الكيزان مشوا معناها الاسلام ده من البلد دي حيمشي، الناس الدايرين يمسكوا بعد كده معناها دايرين يفصلوا الدين عن الدوله، دايرين دوله ما يكون فيها اي دين، دايرين دوله تكون فاكه، والناس دي كانوا محافظين، اي نعم هم كعبين لكن كانوا محافظين لنا على الدين يا اخي والصلاه فالفكر ده انا مقتنع، انا لانه بعرف في النهايه الاسلام ده اصلا ما جاء من الكيزان، الاسلام قبل الكيزان كان فيه وبعد الكيزان برضه حيكون فيه. فصل الدين على الدوله، هل الدين كان في عهد الكيزان موصول بعد الدوله؟ هل كان في شريعه مطبقه عشان انا امر بنصر عليها؟ الحاجات دي كانت موجوده؟ طيب يعني انت ما تعمل لي بعبع كده او حاجه خياليه كده وتخوفني بقى الاسلام الشريعه، انت ما تخوفني، الدين ذاته ترغيب ما ترهيب، يعني حتى لو في ترهيب فيه بكل حاجات معينه جات فيها الترهيب، لكن انت ما تجي تقول لي اي زول مسك غير الكيزان هيضيع الشريعه. طيب احنا قاعدين لشنو؟ انت مسلم وانا مسلم والمجتمع السوداني ده كله مسلم، هل انا اسمح بانه زول يجي يضيع لي الشريعه حقتي؟ ما يسمح لي، هو ذاته ما بيتجرأ انه يعمل حاجه زي دي لانه عارف هو بيتكلم مع ياته شعب، فهمت؟ فالزول اللي حيجي يمسك البلد دي اكيد عنده الوعي الكافي انه كيف يقدر يتعامل مع الشعب السوداني، فما حيقدر يجي يطبق حاجه زي دي لانه الشعب اصلا ما حيتقبلها. وبعدين احنا وقد مرقنا
ضد الحكومه دي، مرقنا عشان انه نسقط نظام الدكتاتوريه هو حكم الفردي للجماعه ده، ونبقي الشعب هو اللي بيحكم الحكومه، هو اللي بيختار الحكومه، هو اللي بيملي على الحكومه، هو عايز شنو؟ فنحن عايزين شنو؟ الحكومه حتطبق لنا، عايزين اسلام الحكومه حتطبق لنا، عايزين شريعه الحكومه حتطبق لنا، فيبقى الدور ما على الحكومه اللي بتجي، انت عايز شنو؟ زول اللي بيدعو لنصرة الشريعة ده، طيب انت وينك كان الناس بتموت في الشوارع؟ ليه ما طلعت نصرة للمسلمين؟ دول ما مسلمين الموت ولا كيف؟ مش مسلمين، فعشان كده نحن اللي بنختار الحاجة اللي دايرينها، فما في رئيس حيجي يملي علينا حاجة ثانية من جديد، وكونه انه نحن نشوف الدين في ناس المفروض انه نحن نراجع نفسنا، وزي ما قال محمد احمد محجوب ربنا يرحمه، قال اذا حكمني ملحد ما حيدخلني النار، اذا حكمني مسلم حيدخلني الجنة، لكن نحن حنحافظ على اسلامنا حتى يعني احنا متنا عشان طلعنا في الشوارع دي والناس ماتت عشان الظلم، فما يعني اتوقع انه الشعب ده ما حيطلع لو في اهانه للدين الاسلامي، لو في نقص في الدين الاسلامي اكيد الناس دي حتطلع الشارع وممكن تموت وهي بحماس اكبر من الماتت به والناس دي، وربنا يرحم الشهداء كلهم ان شاء الله. يعني حاليا المشكله بتاعت انه دارين يفضوا الاعتصام بالقوه او الكلام اللي بيجي بيقولوا المجلس العسكري بعد الاجتماعات اللي بيعملها مع تجمع المهنيين، هم بيخشوا بيجتمعوا على حاجه وعلى شويه بيجي بيقول لنا انه نحن اتفقنا مع الناس دي انه حنفض الاعتصام، دارين نفك المتاريس، انتوا قافلين الكباري. اوكي، نقطه واحده اول حاجه، الكوبري بتاع النيل الازرق ده كان مقفول 200 سنه لانه كانوا دارين يضربوا بوهيه وضارين نصلحوا فيه حفرتين، ما في زول نقنق في الموضوع ده. كوبري كوبر حاليا ما مقفول من السوار، كوبري كوبر حاليا مقفول من التاتشرات بتاعت الامن وبتاعت الجيش اللي هم نحن اصلا ما عارفين انهم ديل دعم سريع ولا جيش، فهم القافلين كوبري كوبر او قافلين نهايه كوبري كوبر اللي بتودي لصينيه بري. لما يجوا يقولوا دارين يفضلوا الاعتصام لانه في زحمه، ما في زحمه، الحته دي ما فيها غير القياده العامه وجامعه الخرطوم، جامعه الخرطوم مقفله، القياده العامه فيها ناس الجيش قاعد يخشوا ويمرقوا زي ما حصل اي حاجه. فالنقطه هي المجلس العسكري حاليا كل مره بنفقد فيه الثقه لانه كل مره بيجتمع مع المدنيين عشان يتفقوا لمصلحتنا، بعد شويه بيطلعوا بيقولوا لهم كلام كأنه هم اللي قاموا بالثورة، كأنهم هم اللي قلبوا البلد، كأنه الشارع هم اللي حركهم واداهم القوة بتاعت انه يمسكوا الحكم من النظام الفات. المشكلة حاليا انهم ماسكين الحكم وما دارين يفكوا. في النهاية بقول لكم شكرا لكم للمتابعة، انتظرونا الخميس الجاي بمشيئة الله. معاذ عثمان داقي جلس، السلام عليكم. ثورة